القسم الأول في المنطق. قسم أول كده المنطق كده مقدمة. نمحشوق رويش لما علم زمنا في قوله في تحرير المنطق والكلام كن كتابه على قسمين. ده أصل كتاب اعتراض ده اعتراض ده وردي يقول القسم الأول في المنطق قسم أول كده منطق كده اعتراض ده وردي ما توقع جواب السؤال يقول عما يريدوا فيش في شيء أولا ده اعتراض وردي أن المصنف لم يقسم كتابه على قسمين. المصنف خبر كتاب قسم تقسيم كده عندنا حتى يكون القسم الأول معلوما حتى تقسم شيء معلوم شنو قسم أول إنه تقسيم خد الكتاب يشتغل سم بقسم ثاني كم وأنه في أي علم من العلوم مجهولا فيشوي أو دا بيو علوم كتشو مجهول جهالات بكده غير نبى يكون قوله فيشوي أبلاش دا بكم علم كشو. وثانيا قولا أنه لما لم يعلم القسم الأول فلا يصح تعريفه بلا من عهده بل دارش هرك داولت قسم معلوم نشو مجهول شو كنا مش مجهول شو التعريف بلا من عهد سا نسيكي لكتوش على علم إن كان زعلن فيش بالمنطقي لكن في المنطق شيء مع ربي لامي ذكر كون نيسي ربي لامي ذكر كون نيسي مثلا بيش أو دريم ده ما تقول كده شو سوى جرا شو تنكير ده مقدميكو لكن أنا كده مقدمة ذكر مقدمة توني ذكرك أو المقدمة نشو سرد إنش ده معلومة لما مخكي معلومة شو ده مخكي نسدا معلومة شو ده إنه بما ما عرف بكر نقول شو دول شو لما علم زمنان نديك إشارة شو أجاب السؤال أولته جاب السؤال أولته أول سؤال ده شو تقسيم من ذيك اللي نقول ما تقول كده شيء بيشوي ده أجر كمان تبدأ ما تقول كده شيء أجر كصراحة ده غندك كله خزنان سمانه بيجي زمن تقسيم معلومي يجي هل تقول بتحرير المنطق وده كلام كم يحكي بيلو كنا نبغى تلاقي كتاب تقسيم شوية دي تسرح تزورته نشط مثلا بيش كناش أو بيش بهذا فصح تعريف القسم الأول بلا من عهد دي جواب شو ده سؤالي دومنا سؤالي لكن تقول كذا ده المنطقي معرف ولا ذكرك فلا من عهد سام الممكن ذكرك بيش إذا كذا معهود ده زمنك زمن تاني معهود معلوم ده ذكر معرف بلا من ذكرك أو دريم ترى سؤال شو بيشوي كذا مقدمة لنا كذا ذكرك لا ناقص لا ذكرك إيش بخلاف المقدمة ما تقول كذا المقدمة مخكي وجودنا معلومة نمعهود ده مخكي معهود معلومة نوع نش معلومة نوع بيشوي نذكر نكرا ذكرك لما عرفه ذكر نكرا كم سنة بينش نقول ولما علماء هركر معلومة شو زمنا بقوله بدقة ولا كي بتحرير المنطق والكلام شأن كتابه على قسمين ده كتابه دو قسمين ولم يحتج فيش ده محتاج نشو إلى التصريح بهذا تصريح ده إلى تصريح بهذا تصريح قلت بدي خبراني كما خبراني في كتاب بدو قسمين مرتب دي نبصحها نسويش واستعريف القسم الأول تعريفه يعني معرفة كل قسمي أول بلناش المنطق معرفة ذكر خد القسم الأول هو ده خبر دي المنطق نو القسم الأول القسم ناي معرب بلا ذكرك يعني انت معرفة كل لسه القسم الأول سيشو إذا القسم الأول ده يعني ناي معرفة ذكرك ترى ده سكي بدي منطق بانك كي بدي القسم كي يعني القسم معرفة ولا بلامي عهد سا لكونه معهودا زمن ذكر معهود زمن وكان أو هذا بخلاف المقدمة لا بخلاف سدي المقدمين بيشي ذكر فإنها لم يعلم وجودها ذكر دي مقدمين مخكي وجوده ده معلوم سابقا مخكي نبرم تكون معهودا ده معهود معلوم نشوى بيشوي نبالذا نكر هذا قيني نكر ذكر لو قال بيبل في مقدمة سو مقدمة